الفرض المنزلي يشمل درس المنطق notion de logique، ثم يشمل الدرس الثاني اللي هو généralité sur les fonctions numériques. نبدأ على بركة الله. التمرين الأول: écrire à l'aide du codificateur les propositions suivantes. بمعنى هاد الجملة هذه سنحولها إلى كتابة رياضية. إذن السؤال الأول: لدينا le carré du tout réel est positif. بمعنى le carré du tout réel يعني x أس 2 لأي عدد حقيقي فهو موجب. بمعنى quel que soit x appartenant à R لدينا x au carré فهو أكبر أو يساوي صفر، يعني x au carré supérieur ou égal à 0. اوكي، نمشيو للسؤال الثاني. pour tout réel x et y il existe un entier naturel n tel que x plus y est égal à n. لدينا هنا pour tout يعني quel que soit. pour tout réel quel que soit x et y, c'est-à-dire x et y appartenant à R au carré. يعني pour tout x et y un nombre réel. Il existe, ok, il existe un entier naturel n, c'est-à-dire n appartenant à n, tel que x plus y est égal à n. إذا نمشيو للتمرين الثاني. التمرين الثاني السؤال الأول: en utilisant le raisonnement par disjonction des cas, résoudre dans R l'équation suivante. La valeur absolue de 3x moins 6 est égale à 1. donc سنحل هذه المعادلة باستعمال هذا الريزونمون هذا كيتسمى البرهان بفصل الحالات. معادلة. إذن أولا résolvons dans R l'équation. La valeur absolue de 3x moins 6 est égale à 1. donc هنا الفصل الحالات ستأتينا من ماذا؟ إذن لحذف القيمة المطلقة يجب معرفة ما بداخل القيمة المطلقة هو موجب أم سالب، لأننا نعرف مسبقا أن قيمة مطلقة ل x تساوي x إذا كان cx بوزيتيف، وأيضا قيمة مطلقة ل x كتساوي ناقص x إذا كان x عدد سالب. إذن هنا سندرس إشارة 3x ناقص 6. أولا سنحل هذه المعادلة. 3x ناقص 6 تساوي 0 يكافئ أن 3x تساوي 6 يكافئ أن x يساوي 6 على 3 c'est-à-dire x est égal à 2. ثم كنرسم جدول الإشارة هو كالتالي: moins 1 moins l'infini plus l'infini 2 x غادي ندير 3x ناقص 6 قيمة مطلقة 3x ناقص 6 تساوي 0. إذن هنا 3x ناقص 6 ستكون هنا موجبة لأن 3 موجب. إذن بما أن هنا 3x ناقص 6 موجبة في هذه الجهة هذه، فإن قيمة مطلقة 3x ناقص 6 هي نفسها 3x ناقص 6. وفي الطرف الثاني 3x ناقص 6 ستكون سالبة. إذن هنا سنضرب في إشارة ناقص تساوي ماذا؟ 3x ناقص 3x زائد 6. إذن هنا لدينا حالتين: بروميير كا ثم هنا دوزيام كا. أوكي، إذا نشوفو بروميير كا. إذا بروميير كا
si x appartient à l'intervalle moins l'infini 2. À l'intervalle moins l'infini 2. Alors, هاد l'équation E, أنا غادي نسميها l'équation E équivalent de quoi؟ إذن بما أن القيمة المطلقة 3x ناقص 6 تساوي ناقص 3x زائد 6، نعوضها هنا، ناقص 3x زائد 6 تساوي 1. وكنحل هاد المعادلة بالطريقة اللي كنعرفو، المجاهيل في طرف والمعالم في طرف. يعني تساوي ماذا؟ ناقص 3x تساوي 1 ناقص 6 يكافئ ناقص 3x تساوي ناقص 5، يعني أن x تساوي ناقص 5 على 3 يكافئ أن x تساوي 5 على 3. إذن هنا بما أن 5 على 3 تنتمي إلى هذا المجال، فإن 5 على 3 فهو حل لهذه المعادلة في بروميير كا. دونك بويسك 5 على 3 تنتمي إلى المجال moins l'infini 2، دونك مجموعة الحلول في هذا البروميير كا هناك 5 على 3. دونك نمشيو للدوزيام كا. si x appartenant à l'intervalle 2 plus l'infini 2 plus l'infini. اوكي، جيد جدا. إذن المعادلة E تكافئ ماذا؟ إذن هنا la valeur absolue du 3x moins 6 يساوي ماذا في هذه الحالة؟ يساوي 3x ناقص 6. هذا نعوضوها. إذن هي 3x ناقص 6 يساوي 1 يكافئ 3x يساوي 1 زائد 6 يكافئ أن x تساوي 7 على 3. إذن باش يكون هاد 7 على 3 هو حل هاد المعادلة في هذه الحالة الثانية، يجب 7 على 3 أن ينتمي إلى هذا المجال. إذن نعم، نلاحظ أن دونك بويسك بما أن 7 على 3 تنتمي إلى المجال 2 بلس لانفيني، دونك في هذه الحالة الثانية الحلول هي 7 على 3. دونك بما أن كملنا الحالات بجوج، سنستنتج ما هو حل هذه المعادلة بصفة عامة. دونك اس هو اتحاد الحل الأول مع الحل الثاني. الحل الأول لقينا فيه 5 على 3، دونك لدينا 5 على 3 حل من الحلول، ثم لدينا 7 على 3.